يا ترى ما هذا المكان الغريب؟ وكيف وصل رعد إلى هنا؟ شاهدوا الحلقة إلى النهاية لتعرفوا ماذا جرى. الحلقة الثالثة: عالم النجوم. بعد المغامرة التي خاضها أصدقاؤنا، عادوا إلى المنزل وهم يشعرون بالتعب الشديد. كل منهم غطى في نوم عميق، وفجأة سمع رعد صوتا غريبا قادما من النافذة. ذهب اتجاه الصوت ولم يصدق ما تراه عيناه. رأى نجمة صغيرة تطرق النافذة وتدعوه للقدوم معها. ذهب رعد لإيقاظ مشمش، لكنه كان متعبا جدا فلم يشعر برعد، لذا قرر الذهاب لوحده مع النجمة. خرج للحديقة الخلفية وشاهد النجمة وهي تطير في الهواء، وبدأت النجمة بالابتعاد ومشى رعد ورائها. وعندما وصل إلى وسط المدينة فتحت النجمة بوابة في السماء، بوابة سحرية تصل بين الأرض وعالم النجوم. عند دخوله البوابة وجد نفسه في عالم مختلف تماما. كانت السماء مليئة بالنجوم اللامعة والكواكب الملونة، وكانت الأرض مغطاة بزهور مضيئة. دعت النجمة الصغيرة رعدا لتنزه في عالم النجوم. كانت أمامهم غابة، لكن يوجد فراغ بينها وبين البوابة السحرية، وبما أن رعد لا يستطيع الطيران مثل النجمة فكان من الصعب عليه اللحاق بها. لاحظت النجمة وقوف رعد مكانه، لذا تحدثت إلى أحد الغيوم الصديقة لتساعد رعد للوصول إلى الغابة السحرية. بحذر صعد رعد على الغيمة، طارت به إلى الجانب الآخر. شكر رعد الغيمة واستمر بالمشي وراء النجمة في الغابة. كانت الأشجار تضيء وبألوانها الساحرة. كان رعد مبهورا، ومر بجانب البحيرة التي تغذي الغابة. كانت مياهها صافية وتتلألأ مثل النجوم. وبعد الغابة المتلألئة وصلوا إلى المدينة العلمية. أخذته النجمة الصغيرة إلى مبنى كبير اتضح أنه مكتبة تحوي كل أسرار وإبداعات عالم النجوم. دخل رعد إلى المبنى وشاهد رفوفا شاهقة مليئة بكل أنواع العلوم. أخذته النجمة إلى قسم القصص وأعطته كتابا يتحدث عنها. كانت النجمة تراقب رعد منذ أن كان صغيرا، وكانت تكتب الحكايات عنها. كان رعد سعيدا، لكنه أصبح أسعد عندما شاهد أول لقاء له مع حمد، وكيف عاش معه بكل حب. وشاهد كيف كان يحاول أن يكون ودودا مع مشمش في أول لقاء لهما. شكر رعد النجمة ووعدته بأنها ستستمر تكتب مغامراته. عاد رعد أدراجه باتجاه البوابة السحرية، وعندما حاول الصعود على الغيمة انزلق منها وسقط إلى الهاوية. واستيقظ رعد من النوم وشكر الله أنه لم يسقط بالفعل، وأنه كان مجرد حلم. أصبح رعد كلما رأى النجوم يتذكر صديقته النجمة ويتمنى لها حياة سعيدة.